صباح النور الغزالات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت معكم ندير واحد الماسك ديال البطاطا وزيت خيزو وزعفران كعبه وشويه ديال الحليب والالوي فيغا. الالوي فيغا هي هذه ها. انا شريت هذا المورسو كله حيت تنديرو لشعري، تندير به لي ماسك، تندير به كلشي، تنحتاجو بزاف. هاد الالوي فيغا راه زوينه لاي حاجه تتعمل، اي حاجه هي زوينه بزاف، فيها بزاف لي بيان في بور لو كور. هاد الالوي فيغا راه خطيره البنات، انا بعدا كاينه تنستعملها بزاف. دابا البنات عندي هاد لو ميكسور، عندي هذه بطاطا مسلوقه غنقردها وغنديرها هنايا. من هاد الالوي فيغا قطعت واحد المورسو صغيور ودرتو هنايا حتى هو. غنزيدو مع هاد البطاطا المسلوقه جوج مرصوات صغار، وغنزيد درت دابا بطاطا ولا الوي فيغا، وغنزيد واحد جوج معالق صغار ديال الحليب، وهنايا عندي زيت خيزو. ها هو زيت خيزو، راه فيه سا كارو كومون نابيل سا، فيه سا انتي فييسمون، فيه لا بيتا كارونتين هو سا انتي اوكسيدون بويسون، وفيه لا بروفيتامين وهو il retarde la vieillesse. يعني هاد خيزو راه زوين بزاف للوجه، وكاين اللي تخلطو حتى مع المكياج ديالو حيت تيدير واحد ليفي برونزون ناتوريل. اللي ما عندوش البنات زيت خيزو يدير زيت البلديه ولا زيت اللوز. هنا غندير معلقه وغنزيد زعفران الكعبه، غندير معلقه ما عامراش بزاف. نتوما والحسب على الفورما ديال الوجه ديالكم واش بغيتي ديروا بزاف من هذا الماسك، حيت هذا الماسك راه تقدروا ديروه في الثلاجه وتقرديه واحد 3 جوغ هكاك. المهم البنات دابا المقادير ديالي كلهم درتهم هنايا، غنمشي نطحنهم ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. دابا البنات الماسك ديالي ها هو طحنته، شفتو كيولي تيولي بحال الكريمه. انا وجهي راه ما دايره له حتى شي حاجه. هو بهاد البطاطا هذه بوحدها اللي قلت لكم راه تعطيكم على 2 فوا، يعني تعطيكم على 2 مرات على الماسك. وكما قلت لكم البنات البطاطا راه زوينه للوجه حيت هي فيها بزاف، هي فيها بوكو داميدون، اميدون فيجيتال، وفيها لا فيتامين سي، وهي بحال لو كونكومبر، بحال فيها بزاف. هي سا نونتي اوكسيدون، وهي مع فيها بزاف لا فيتامين سي. دونك فيها هاد الفيتامين سي. لي فيتامين سي سا ايفيت هاد لي غيد باش الوجه ما يتكمش. المهم البنات ولا الوي فيغا
الالوي فيغا هي لعلتهم، حيت الالوي فيغا فيها بزاف تاع الحوايج. فيها لا فيتامين بي 1، فيها لا فيتامين بي 2، فيها لو مغنيسيوم، فيها لو صوديوم، فيها بزاف. وهي هي شي حاجه سيكاتريزونت تاع لاكني، هذوك اللي تكونوا عندهم التقابيل بالحبوب وكلشي تتسيكاتريزي، يعني تحيد هذاك لا سيكاتريس. هي تيستعملوها بزاف، تيستعملوها بواحد الحبوب سميتو البسوريازيس. سا ابيز، هي زوينه لاي حاجه، وهي اونتي انفلاماتوار بحال هكا اللي تكون فيه بزاف الحبوب ووجهو منفوخ. تتحيد له هذاك الحريق تاع هذاك الحبوب وتتابي تتبرد عليه. هي زوينه بزاف، فيها اي حاجه، هي مخيره. وسميت عليه وهاد لو كوركوما، زعفران الكعبه وكلشي عارفوه. هو راه تيدار ليكزيما، تيدار لاكني، تيدير هاد لي طاش تاع لا بيغمونطاسيون، هادوك اللي تيكون عندهم واحد لي طاش كاين بيضين كاين كحلين. وتيعطي واحد تي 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 تيبشر الوجه، تيعطي واحد البشره زوينه، الوجه تيبقى غيونو. المهم البنات دابا غادا نطالي هاد لاكريم ديالي. ها هي، شفتوا البنات هاد لاكريم غنطاليها لوجهي. بسم الله. ما نقيسوش الكونتور تاع العينين، خاصنا نيفيتيوه. انا شفتو راه غابطه حتى وحده عطاتني خير الله. دابا هذا البنات ما غنرميش، غنديرو فواحد شي بواطه تكون ستيريليزي. طبخوا شي بواطه تاع الدجاج، طبخوها مزيان في الماء طايب وخليوها تنشف على خاطرها، وديروا فيها هاد الكريمه هادي. كما قلت لكم البنات، الا ما كانش عندكم هاد الزيت خيزو ماشي ضروري ديروا زيت البلديه، ديروا زيت اللوز ولا زيت ارغان اللي عندكم. تقدروا ديروه لعمكم، ولكن انا ما نديروش لعمقي، نديرها هكايا. حيت البنات بغيت نمشي للمغرب ان شاء الله، غادي نمشي. خديت التيكي ديالي، خديت البيي تاع الطياره، وجاتني على غفله. بغيت نوجد الحوايج تاع الدراري وهادو، حيت حنا تبارك الله حنا 4، انايا وولادي 3، وخاصني ناخذ لهم الدواء، خاصني ندي معايا بزاف الحوايج. ان شاء الله الفلوق الجاي غنشارك معكم الطريقه ديال السير ناتوريل. دابا الغزالات كما قلت لكم سمحوا لي، الماسك ديالي ساليتو، غنخليه واحد ربع ساعه هكاك، ومن بعد نغسلو. ومن غنغسلو غناخد هاد المورسو بحال هكايا تاع لالوي فيغا. غناخد مورسو وغنجي ندير بهاد لالوي فيغا، غندير واحد المساج سيركولير، ونولي نخليها عند فاني واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه، ونغسلها. ومن نغسلها من بعد
ديروا لا كريم دو جور، ديروا لا كريم ديالكم، ولا ابري لا مبغيتوش اللي ما بغاش يدير لا كريم دو جور يقد يديرها، يغسلها، واللي مبغاش يدير لا كريم دو جور ما يديرهاش، يخلي وجهه هكاك ناتورال يتنفس. ومن بعد ان شاء الله حديروا لا كريم دو جور. البنات هاد لالوي فيغا راه زوينه، انا بعدا كاينه ما كتخطانيش في الدار، باسكو ميم لا شي واحد طاح ولا كانت عنده واحد اون بلي سوبرفيسيال، تتغسلي لا بلي، تديزانفيكتيها مزيان مزيان مزيان، ومن تتكون تبقى لا بلي تاع لا بليسيور تجمع، تتبقاي دوزي على هاد لالوي فيغا. هاد لالوي فيغا هي سيكاتريزونت، يعني سيكاتريزونت و انتي انفلاماتوار، واللي فيها زوينه باللي هادي راه هي كومبوزي ب 99% دو و 1% تاع هاد لالوي فيغا. يعني هي هاد لا كومبوزيسيون ديالها كلها فيها غلمه، وهاد الماء مفيد بزاف للصحه كلها. هي راه كاين اللي تيشربها باتاي، كاين اللي تيطحنها وتيشربها حيت هي زوينه تاع الترانزيت. المهم البنات هاد لالوي فيغا اللي ما عندوش خاصها تكون عنده، حيت هاد لالوي فيغا هي راه سلام زوينه، فيها بزاف الحوايج، وسورتو على اللي تيكون عنده وجه بحال اللي محروق، تيكون عنده لاكني، ولكن واخا انتي هذاك الحبوب تيبرالو، ولكن تتبقى عنده واحد لا تراس كحله، تتبقى بحال بحال شي محروقه. هاد لالوي فيغا تديريها وحق الله العظيم لما تدير تتحيد هذيك الحرقه، تتحيدها زعما راه زوينه بزاف. المهم البنات ما نبقاش شاداكم بزاف، تهلاو في راسكم، وقلت لكم شحال نخليوه نسيت ما قلت لكمش، قلت لكم 4 ساعات خليوه وتغسلوا وجهكم. المهم البنات تهلاو في راسكم، وما تنساوش ديروا ان لايك الا عجبكم هذا الفيديو، وتابوناو معايا، وجاوبوني في الكومنتير واش عجبكم ولا ما عجبكمش، وتهلاو في راسكم وفي وليداتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.